عليكم، كيف الحال؟ أتمنى أن تكونوا بأفضل حال وأنتم الآن تشاهدون هذا الفيديو. جئتكم بوصفة جديدة بمكونات بسيطة كما رأيتم بعنوان هذه الوصفة. وصفتنا اليوم إن شاء الله ستكون عن العناية بالشفتين، يعني وصفة ستجعل شفتيك رطبة ناعمة، ستزيل القشور وستجعل شفتيك رائعة. فقط تستخدمي هذا الوصف فقط بمكونات بسيطة جدا. فهيا إذا بنا لمعرفة المكونات التي سوف تحتاجينها في هذه الوصفة. أول شيء سوف تحتاجين طبعا إلى إناء لكي تضعي فيه الخلطة. سوف تحتاجين في هذه الوصفة إلى الشعير، فهذه وصفة رائعة جدا، يعني تجعل شفتيك في أبهى حلة. سوف تحتاجين إلى زيت التين الشوكي، رائع جدا للشفتين. سأحاول أن أضيف يعني تقريبا نصف أو ملعقة صغيرة غير ممتلئة بهذا الشكل. وسأضيف زيت أرغان. هذه الزيت ممكن إذا لم تتوفر زيت أرغان ممكن أن تعوضيها بزيت الأفوكادو أو زيت الزيتون على حسب الزيت المتوفر لديك، أو زيت الكوك كذلك، فهي يعني رائعة. سأحاول الآن أن أمزج كل هالمكونات حسنا. طبعا عزيزتي، بعد ما مزجت كل المكونات التي كانت لدي ستحصلين على هذا الخليط بهذا الشكل. الطريقة ولا أسهل، وأنك تضعي الكمية المناسبة وتبدأين بفرك شفتيك جيدا بهذا الشكل وبهذه الطريقة. المدة تقريبا لا تقل على 5 دقائق، وأنت تفركي شفتيك جيدا بهذه الخلطة. وبعد ذلك تتركي هذه الخلطة يعني تقريبا على شفتيك مدة 30 دقيقة بعد ما أزلتي كل القشور. وبعد ذلك يعني تقومين بوضع أي زيت من الزيوت المتوفرة لديك. ممكن أن تضيفي زيت التين الشوكي أو تضيفي زيت زيتون، أو حتى إذا لم تكن لديك أي زيت متوفرة في البيت استخدمي زيت نباتية على شفتيك. وهذه الوصفة استخدميها تقريبا يعني مرة كل يوم استخدمي هذه الوصفة لكي تزيلي القشور وترطب لك شفتيك لتحصلي على شفتين رطبة وناعمة. وصفتنا اليوم انتهت. أتمنى طبعا أن تجربوا هذه الوصفة. أراكم في فيديو جديد مع وصفة جديدة بمكونات بسيطة. إلى اللقاء.